بونجور. اليوم باش نكملوا بارتي الثانيه نتاع الكوريكسيون دو دوفوار دو جيستيون اللي خدمناه المره اللي فاتت. كما قلت لكم اخر مره وصلنا عملنا طابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. طابلو كما قلت لكم شارج انديريكت يعني هما دي شارج نو سون با ديريكتومون امبوتي دون لو كالكول دو كو، مش ديريكتومون ناخذهم ونستعملهم في الكالكول دو كو، لكن نعملوا ريبارتيسيون قبل. كما قلت لكم ترونسبور لادمينستراسيون عملنا لهم ريبارتيسيون على لي سيكسيون برينسيبال هذوما الاربعه، ومن بعد التوتال زاد نتاع شاك سيكسيون برينسيبال هو بيدو قسمناه على النومبر دونيتي دوفر باش لقينا الكو دونيتي دوفر. باهي كما تشوفوا هوني تعمدت باش نفرغ الطابلو مره اخرى، نخلي كان الناتور دونيتي دوفر والكو دونيتي دوفر. شنو السبب؟ باش نوريكم اللي انا كي باش نعمر الطابلوات نتاع الكو داشا والكو دو برودكسيون والكو دو روفيان راني من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ما نستحق حتى شيء ما عدا الناتور دونيتي دوفر والكو دونيتي دوفر، فقط هذوما بركه نستحقهم. الوغ كيفاش نستحقهم؟ 800 مثلا اللي موجوده في الابروفيزيونمون هذيك تتسمى شارج انديريكت دابروفيزيونمون، وهذيك راهي يونيتير. واضح؟ هذيك الشارج يونيتير دابروفيزيونمون اللي هي شارج انديريكت. ديكوباج ولا سامبلاج، ديكوباج ولا سامبلاج هما دي زاتوليي، دونك هذوما الزوز هما لي شارج انديريكت دو برودكسيون و يونيتير. كيف بالنسبه ديستريبيسيون 40 هذيا شارج انديريكت دو ديستريبيسيون اللي نحن باش نستعملوه باش نعملوا طابلو دو كو دو روفيان. يعني شارج انديريكت دابروفيزيونمون باش نستعملوه هذايا للطابلو الاولاني اللي هو الكو داشا. الشارج انديريكت دو ديستريبيسيون هذايا باش نستعملوه في الطابلو الاخراني اللي هو الكو دو روفيان، واللي يقعدوا في الوسط هما للطابلو الوسطاني اللي هو الثاني نتاع الكو دو برودكسيون. ديما هكا، ديما الاولانيه للطابلو نتاع الكو داشا، ديما الاخرانيه اللي هي شارج انديريكت اللي باش نعمر بها الطابلو نتاع الكو دو روفيان، واللي يقعدوا في الوسط يبداو شي 3 زاتوليي ولا المفيد 3 سيكسيون ولا 4 سيكسيون. المفيد اللي باش يقعدوا في الوسط كيما هوني عندها 2 سيكسيون ديكوباج و اسامبلاج، اللي يقعدوا في الوسط هذوك من الطابلو الثاني نتاع الطابلو اللي هو الكو دو برودكسيون. الوغ نبداو قبل كل شيء باش نعمروا الطابلو نتاع الكو داشا. باهي الطابلوات المره هذه خدمت حطيتهم معمرين خاطر المره اللي فاتت خذا وقت ياسر كي عمرت الطابلو شارج انديريكت باش نربحوا الوقت والفيديو ما يجيش طويل ياسر. الطابلو عمرته اوبارافون. الوغ كيفاش نفسركم بار ديتاي الكالكول كيفاش كل مونطون جبتو. باش نعمر الطابلو نتاع الكو داشا بالنسبه للماتيغ ام هذايا كيما تشوفوا هوني 15000 كيلوغرام. هذايا شنيا نحطوا الماتيغ قداش من كيلوغرام اشوتي دو لا ماتيغ ام، وهوني نحطوا قداش من كيلوغرام دو ماتيغ اشوتي دو لا ماتيغ ان. نجيو نشوفوا لاشا هوني ناخذها من لاشا. لاشا كيما تشوفوا هوني لاشا دو موا بالنسبه لام 15000 كيلوغرام، بالنسبه لان شرينا 10000 كيلوغرام. الكونتيتي اشوتي هذيك نحطوها لهوني، نحطوا هوني اللي نحن شرينا 15000 كيلوغرام دو لا ماتيغ ام وشرينا 10000 كيلوغرام دو لا ماتيغ ان. الوغ من بعد شنو هو الكو داشا؟ الكو داشا القاعده نتاعو هو بري داشا بلس فري دابروفيزيونمون. نعاود الكو داشا هو بري داشا بلس فري دابروفيزيونمون. البري داشا كيفاش هو البري داشا؟ هو الكونتيتي اشوتي اللي هي سوا 15000 كيلوغرام دو لا ماتيغ ام اي 10000 كيلوغرام دو لا ماتيغ ان، نضربوها في البري داشا يونيتير. نضربوها في البري داشا يونيتير. منين نجيبو البري داشا يونيتير؟ بالطبيعه من لي رونسينيومون. عندي اشات دو موان 15000 كيلوغرام دو لا ماتيغ ام à 2,500 دينار لو كيلوغرام، يعني شينا 15000 كيلوغرام من الماتيغ ام على 2.5 دينار الكيلو، وهوني 10000 كيلوغرام دو الماتيغ ام دا ماتيغ ان على 6.8 دينار الكيلوغرام. نرجع هوني نكتبهم. شينا 15000 كيلوغرام على 2.5 كيلوغرام نضربهم في بعضهم تجينا 37500. كيف بالنسبه للماتيغ ان شرينا 10000 كيلوغرام الكيلو على 6.8 كلها مونطون توتال جينا 68000. لي فري دابروفيزيونمون تو لي فري دابروفيزيونمون من نجيبوهم؟ هذوما لي فري انديريكت دابروفيزيونمون اللي نحنا بالطبيعه باش نجيبوهم من طابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. الطابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت باش ناخذوا منه لي فري انديريكت دابروفيزيونمون اللي نحنا لقيناهم 800. كيما قلت لكم راهي هذه يونيتير خاطر هوني كو دونيتي دوفر، دونك هذيك 800 راهي يونيتير بويسكو هي يونيتير، دونك لازمنا نحطوها في الكو يونيتير. نحطوا 800 لهوني. واضح؟ باهي بالنسبه للماتيغ ام وزاد بالنسبه للماتيغ ان عندهم ميم كو دونيتي دوفر، خاطر ديجا نحنا في الطابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت 800 نحنا كي لوجنا عليها ديجا لوجنا عليها حسب الناتور اللي هو شنو يقول الناتور. لهنا نرجع مره اخرى. الناتور يقول اون طون دو ماتيغ بروميير اشوتي. كي قال لك ماتيغ بروميير اشوتي ما حددلكش ام ولا ان، ماتيغ بروميير اشوتي يعني ديجا للام والان، يعني انا الكو دونيتي دوفر اللي لقيته للام والان. واضحه؟ كيما هوني مثلا 2.5 اللي لقيتها للبي وللاس، كيف 25.5 هذايا زاد كيف للبي وللاس، وال40 هذايا زاد كيف للبي وللاس. واضح ولا للزوز؟ مفهوم؟
باهي. دونك 800 باش تحط للام وللان. قعدت توا الكونتيتي اللي باش نحطوها هوني في الفخي دابروفيزيونمون بالطبيعه ما نهبطش الكونتيتي اشوتي. ردوا بالكم ديما في الفخي دابروفيزيونمون وفي الفخي ديستريبيسيون وفي الفخي انديريكت دو برودكسيون كي نوصل للفخي انديريكت في الكونتيتي ما نهبطش الكونتيتي كيف نحنا نقولوا اشوتي ولا الكونتيتي برودويت ولا الكونتيتي فوندو. لي ردوا بالكم رانا هوني الكونتيتي نتبع الناتور دونيتي دوفر. هذاك علاش قلت لكم قبيليك في التابلو دي ريبارتيسيون دو شارج انديريكت الناتور دونيتي دوفر رانا نخليوه خاطر بالحق نستحقوه ياسر. باهي نمشي نشوف الناتور نتاعي شنو مكتوب لهنا. مكتوبه اون طون دو ماتيغ بروميير اشوتي. اون طون دو ماتيغ بروميير اشوتي. الوغ نتبع الناتور هذاك بالضبط. وكيفاش نخدم؟ نجي لهوني نلوج قداش من طون ماتيغ بروميير اشوتي دو ام وقداش من طون ماتيغ بروميير اشوتي دو ان. نحنا نعرفوا اللي نحنا في ام شرينا 15000 كيلوغرام. كيفاش نحولوهم للطون نقسموهم على 1000 تجينا 15 طن. وهوني زاد كيف بالنسبه لان نقسموا 10000 كيلوغرام اشوتي نقسموهم على 1000 باش نحولوهم للطون تجينا 10 طن. واضحه؟ بعد نضرب هذا في هذا بالطبيعه 15 في 800 يجينا المونطون هذايا و10 في 800 يجينا 8000. باهي باش نلقاو الكو داشا نهبط الكونتيتي اشوتي خاطر ديجا نحنا علاش نهبطوا الكونتيتي اشوتي خاطر انا بطبيعتي نلوج على كلفه الشراء يعني بالطبيعه باش نلوج على كلفه شراء الماده اللي شريت الكميه اللي شريتها انا شريت 15000 كيلو من ام وشرينا 10000 كيلو من ان. باهي شنو نعمل؟ نجمع لي كو توتال هذوما 37500 مع 12000 ونهبط لهنا الكو توتال هذاك قداش 49500 يجينا. بعد نقسموه على الكونتيتي 15000 يجينا الكو يونيتير 3.3. كيف لهنا نهبط كيما قلنا الكونتيتي اشوتي اللي هي 10000 كيلوغرام. نجمع 68000 مع 8000 تجينا 77000 نقسمها على الكونتيتي بالطبيعه باش نلقاو الكو يونيتير ونزيدوها ستوك انيسيال نتاع ام وستوك انيسيال نتاع ان. منين نجيبو ستوك انيسيال نتاع ام و ان بالطبيعه من لي رونسينيمون هكا كيما تشوفوا هوني عندنا ستوك انيسيو بالنسبه لام 2500 كيلو 4.5 4.7 الكيلو وعندنا لهنا 2000 كيلو 8.8 الكيلو. كيفاش نجيو نعمروها في التابلو كيما موجوده بالضبط 2500 كيلو على 4.7 كيلو نحطوها في الكيلو في الكو يونيتير ونضربوها في بعض نلقاو الكو توتال. كيف بالنسبه لان 2000 كيلوغرام موجوده في ستوك انيسيال نضربوها في 8.8 الكيلو على 8.8 ديجا هاكا موجوده لهنا. نزيد نرجع مره اخرى هاكا تشوفوا 2000 كيلو 8.8 دينار الكيلو. واضحه؟ باهي نجي لهنا نضربهم في بعضهم 2000 في 8.8 نلقاو 17600. من بعد كيفاش نلقاو الكو يونيتير موين بونديري نجمع الكونتيتي اشوتي مع الكونتيتي نتاع ستوك انيسيال نلقاو 17500 كيلوغرام. كيف نجمع الفالور نتاع الكو داشا مع الفالور نتاع ستوك انيسيال نلقاو 61250 ونقسم كل 61250 على الكونتيتي باش نلقاو الكو يونيتير موين بونديري. كيف نفس الشيء بالنسبه للماتيغ ان نفس الديمارش. الوغ ردوا بالكم راهو اذا العدد هذا يجيني غلط اعرف راهو باش يغلطني في الطابلو الثاني اللي هو نتاع الكود دو برودكسيون خاطر ديجا الطابلو الثاني باش نخدموا باش نستحقهم 3.5 و 7.8. نمشيو للطابلو الثاني اللي هو الكود دو برودكسيون. كيفاش بالضبط يتعمر الطابلو هذايا نوريكم قدامنا الطابلو هذايا بالنسبه لي كومبوزيسيون تاعو. من شنو يتكون الكود دو برودكسيون؟ في شارج ديريكت وفي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما ثلاثه معروفين اللي هما الكونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير والمان دوفر ولي فورنيتور ديفيرس. نعاود هما الكونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير بلس المان دوفر بلس لي فورنيتور ديفير. واضح؟ لكن هوني في التمرين نتاعنا عندنا كونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير بالطبيعه موجوده والمان دوفر ديريكت بالطبيعه موجوده. هذوكم ديما موجودين في كل تمرين. قاعد الفورنيتور ديفير ماهوش موجودين في التمرين نتاعنا الهوني اما في تمرين اخر تنجموا تلقاوهم. المفيد انتم يلزمكم تعرفوا اللي الشارج ديريكت ديما فيهم كونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير مان دوفر ديريكت ومعاهم زاد الفورنيتور ديفير. الوغ الفورنيتور ديفير كما قلنا في التمرين هذايا ماهمش موجودين. باهي نبداو بالكونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير. باهي كيفاش نخدموا الكونسوماسيون دو لا ماتيغ بروميير؟ اول حاجه لازمكم تتذكروا اللي نحنا في الطابلو نتاع الكود دو برودكسيون هوني نحطوا لا كونتيتي برودوي دو بي اللي نحنا حسبناها قبل وقلنا في البلان امبلوا نجموا ماكسيموم نجموا نصنعوا 1000 يونيتي دو بي وماكسيموم نجموا نصنعوا 800 يونيتي دو اس. هذيك يتحطوا في الطابلو من فوق. هوني نحط الكونتيتي برودويت. باهي هوني توا شنو باش نعمل؟ باش نحط قداش نحنا باش صنعنا 1000 يونيتي دو بي قداش استهلكنا دو لا ماتيغ ام وباش صنعنا 1000 يونيتي دو بي قداش استهلكنا من الماتيغ ان. كيف لهنا باش صنعنا 800 يونيتي دو اس قداش استهلكنا من الماتيغ ام باش صنعنا 800 يونيتي دو اس قداش استهلكنا من كيلوغرام دو الماتيغ ان. باش نعرف بالطبيعه نرجع للدوني اللي فيها كلمه كونسوماسيون. نرجع للدوني هوني ونشوفوا وين كونسوماسيون.
كيما تشوفوا هوني كونسوماسيون موجوده عندك بالنسبه يونيتي واحده دو بي، خاطر هوني قال لك الكونسوماسيون بور اون يونيتي برودويت، يعني يونيتي واحده دو بي، يونيتي واحده دو بي يلزمها 6 كيلوغرام دو الماتيغ ام، لكن ما نعرفوش قداش من كيلوغرام يلزمها من الماتيغ ان، هذاك ا ديتيرميني طلعوا عليه. بالنسبه للبرودوي اس يونيتي واحده دو اس يلزمها بالطبيعه زاد انكونيو ما نعرفوش قداش من ان، لكن بالنسبه الان عندنا 6 كيلوغرام، سيتادير يونيتي واحده دو اس يلزمها 6 كيلو من ان، يونيتي واحده دو اس يلزمها 6 كيلو من ان. كيفاش نخدموها؟ ركزوا معايا لهنا في الطابلو هوني بالطبيعه ما حاشيش باش نعرف يونيتي واحده دو بي قداش يلزمها من ام، لان نحب نعرف ال1000 يونيتي الكل في الكل قداش يستهلكوا لي من ام، ال1000 يونيتي الكل في الكل قداش يستهلكوا لي من ان، كيف بالنسبه لاس. باهي باش نلقاوها، شوفوا شنو نجيو نعملوا لهنا. نتذكروا اللي نحنا في الفيديو اللي فات لوجنا على الكونسوماسيون تاع ام لقيناها 12400 ولوجنا على الكونسوماسيون تاع ان ولقيناها 8800. باهي لكن ال 12400 كيلو هذايا ماهيش الاستهلاك نتاع البرودوي بي كاو، هذايا الاس كاو، هذايا الكونتيتي كونسومي جلوبال بين البي وبين الاس، لكن هوني ما نعرفش البي وحده قداش يستحق من كيلوغرام، سيتادير هكا 1000 يونيتي اللي صنعناهم دو بي وحدهم قداش يستهلكوا من كيلوغرام، وك 800 يونيتي دو اس وحدهم قداش يستهلكوا من كيلوغرام. دونك هوني مهمتي باش نطلع قداش من كيلوغرام استهلكته كال 1000 يونيتي دو بي اللي صنعناهم، وقداش من كيلوغرام استهلكته اك 800 يونيتي دو اس اللي صنعناهم، ساشون اليوم بيناتهم الكل في الكل استهلاك الجملي 12400 كيلو من الماتيغ ام. الوغ نجي نتذكروا نحنا مش قلنا اللي يونيتي واحده دو بي استحقت 6 كيلو من الماتيغ ام، يونيتي واحده دو بي استحقت 6 كيلو من الماتيغ ام، نزيدو نرجعوا لهوني وتشوفوها يونيتي واحده دو بي استحقت 6 كيلو من الماتيغ ام. الوغ شنو نجي نعمل؟ انا نقول يونيتي واحده دو بي استحقت 6 كيلو من ام، وانا باش نصنع 1000 يونيتي دو بي، دونك 1000 في 6 تجينا 6000 كيلو. الوغ الكل في الكل البي استحق 6000 كيلو من ام، البي استحق 6000 كيلو من ام، دونك ونحن الكل في الكل استهلكنا 12400 كيلو من ام باش صنعنا البي والاس. الوغ شنو نجي نعمل؟ الاستهلاك الجملي 12400 نحي من الكونتيتي اللي استهلكتها البي من ماتيغ ام تقابل 6400، معناها البرودوي اس استهلك 6400، يعني البي استهلك 6000 كيلو والاس استهلك 6400 كيلو من ماتيغ ام. واضح؟ نجي لهوني في الطابلو نتاع الكو دو برودكسيون نكتب اللي البرودوي بي استهلك 6000 كيلو من ماتيغ ام والبرودوي اس استهلك 6400 كيلو من ماتيغ ام. توا نمشي لان، كيفاش نلوجو على ان؟ نفس الديمارش بالضبط، نفس الديمارش. نجي نرجع لهوني مره اخرى في الدوني، شنو نجي نشوف؟ قال لك يونيتي واحده دو اس استحقت 6 كيلو من ان، 6 كيلو من ان. باهي ونحن في الفيديو اللي فات الكونسوماسيون تاع ان لوجنا عليها اللي هي كونسوماسيون ان 8800 كيلو، اما نذكر اللي 8800 كيلو راهو هذاك الاستهلاك الجملي بين البي والاس. انا توا عندي الاس قال لك اليونيتي واحده من اس استهلكت 6 كيلو، دونك وانت باش تصنع 800 يونيتي دو اس، نحن صنعنا 800 يونيتي دو اس، اذا اليونيتي الواحده تستحق 6 كيلو من ان وانت صنعت 800 يونيتي دو اس، دونك 6 في 800 تجيك 4800 كيلو. والكل في الكل انت بين الام والان بين البي والاس، سامحوني، بين البي والاس استهلكت الكل في الكل في الفيديو اللي فات 8800 كيلو، طلعناه 8800 كيلو. الوغ نجي لك 8800 كيلو اللي هو الاستهلاك الجملي بين البي والاس، نحي منه الاستهلاك نتاع الاس وحده، نحي منه الاستهلاك نتاع الاس وحده نلقاه 4800، دونك ال 800 يونيتي اللي صنعته من اس استحقوا 4800 كيلو من ان. في الحاله هذه كي نطرح الاستهلاك الجملي من 4800 نلقاو اللي بي، دونك البي استهلك 4000 كيلو من ان. باهي شنو نجي نعملو؟ توا عرفنا اللي الاس استهلك 4800 كيلو من الماتيغ ان واللي البي استهلك 4000 كيلو من الماتيغ ان. نجي نحطوها لهوني في الطابلو نتاع الكو دو برودكسيون. الماتيغ ان البرودوي بي استهلك 4000 كيلو والبرودوي اس استهلك 4800 كيلو من الماتيغ ان، ونضربوها في الكو يونيتير موين بونديري اللي نحنا لقيناه في الجدول اللي فات. الجدول اللي فات لقينا اللي الكو يونيتير موين بونديري هذاك علاش قلت لكم راه اذا هذا غلط دونك باش يعمل لي غلطه في الجدول الثاني نتاكد لازم ديما نعمل فيريفيكاسيون دو كالكول. باهي 3.5 هذايا شفتوها هي الكو يونيتير موين بونديري نتاع ام، دونك تتحط قدام الام في الكو يونيتير بالطبيعه، وهوني هذايا 7.8 هي الكو يونيتير موين بونديري نتاع ان، دونك تتحط قدام الان وبالطبيعه في الكو يونيتير.
يعني نجي هوني 3.5 اللي هو الكو يونيتير موان بونديري اللي جبدناه من الجدول الاول نتاع ام يتحط قدام السطر نتاع ام، والكو يونيتير موان بونديري هذايا نتاع ان اللي هو يتحط قدام الماتيغ ان. واضح؟ هذا الكو يونيتير موان بونديري نتاع الماتيغ ان يتحط في السطر نتاع ان. باهي نمشيو توا المان دوفر. المان دوفر عندنا بالطبيعه دوز اتولي ديكوباج اتولي اسامبلاج. لهنا شنو باش نحسب؟ لهوني باش نحسب قداش من اور مان دوفر في الاتولي ديكوباج بور برودوير 1000 يونيتي دو اس. يعني قداش استحقينا من ساعات يد عامله باش صنعنا 1000 يونيتي دو اس دو بي، وقداش استحقينا هوني من ساعه يد عامله باش صنعنا 800 يونيتي دو اس. وهوني زاد كيف في الاتولي اسامبلاج قداش استحقينا من اور مان دوفر، سيتادير قداش استحقينا من ساعه يد عامله باش صنعنا 1000 يونيتي دو بي، وهوني قداش استحقينا من ساعه يد عامله باش صنعنا 800 يونيتي دو اس. بالطبيعه باش نعرفوا باش نرجعوا لك لي دوني. باهي الدوني بالطبيعه اللي تخص المان دوفر نلوج على حاجه مكتوبه فيها مان دوفر. المان دوفر بالطبيعه هوني نلقاوها هايك المان دوفر لو طون دو مان دوفر. هوني تذكروا ان احنا حاولناهم بالسوايع في الاتولي ديكوباج باش تصنعنا يونيتي واحده دو بي استحقينا ساعه، وباش تصنعنا يونيتي واحده دو اس استحقينا 1.6 ساعه. باش تصنعنا يونيتي واحده من بي في الاتولي اسامبلاج استحقينا نص ساعه، وباش صنعنا يونيتي واحده من البرودوي اس في الاتولي اسامبلاج استحقينا 0.75 ساعه. الوغ هذيك كيفاش نخدموها؟ نعاود بالنسبه للبرودوي بي نبداو بالبي. في الاتولي ديكوباج استحقينا ساعه باش نصنعوا يونيتي واحده من بي، باش نصنعوا يونيتي واحده من بي استحقينا ساعه، ونحن كل في الكل صنعنا 1000 يونيتي دو بي، دونك 1000 في الساعه تجينا 1000 ساعه. بي في الاتولي اسامبلاج باش صنعنا يونيتي واحده دو بي، نجي نرجع للغونسينيمون، باش صنعنا يونيتي واحده دو بي في الاتولي اسامبلاج استحقينا نص ساعه، دونك 1000 ونحن صنعنا 1000 يونيتي، دونك 1000 يونيتي نضربوها في نص ساعه في 0.5 تجينا 500 ساعه. نمشي توا للبرودوي اس. البرودوي اس باش صنعنا يونيتي واحده من اس في الاتولي ديكوباج استحقينا 1.6 ساعه، ونحن صنعنا 800 يونيتي. يونيتي واحده استحقت 1.6 ساعه، ونحن صنعنا 800 يونيتي دو اس، دونك 1.6 في 800 تجينا 1280 ساعه. نمشيو للاتولي توا اسامبلاج. في الاتولي اسامبلاج باش صنعنا يونيتي واحده دو اس استحقينا في الاتولي اسامبلاج 0.75 ساعه، 0.75 ساعه، ونحن صنعنا 800 يونيتي من البرودوي اس، دونك 0.75 نضربوها في 800 تجينا 600 ساعه. باهي وهوني نضربوا في حق الساعه. باهي مين نجيبوا حق الساعه؟ نحن نسموه بري دو لور ولا الكو دو لور ولا التو اورير. التو اورير عندك حق الساعه في الاتولي ديكوباج 5.4، وحق الساعه في الاتولي اسامبلاج 6.8. نجي هوني كيفاش نحطهم؟ حق الساعه في الاتولي ديكوباج 5.4، نحط 5.4 مقابله الاتولي ديكوباج، واضح؟ وعندنا حق الساعه في الاتولي اسامبلاج 6.8، نجي مقابله في الاتولي اسامبلاج مقابله الاتولي اسامبلاج نحطوا الكو في الكو يونيتير، على خاطر هو الكو يونيتير خاطر هو حق الساعه الواحده 6.8، وهوني 6.8 هذوما تابعين الاتولي بالطبيعه اسامبلاج، يعني بالطبيعه باش تحط نفس التو اورير، خاطر كل اتولي عنده نفس التو اورير، يعني الاتولي اسامبلاج حق الساعه ب 6.8، وعندك الاتولي ديكوباج حق الساعه ب 5.4، دونك 5.4 في الزوز نحطها في البرودوي بي وفي البرودوي اس ومقابله ميم اتولي اللي هو الديكوباج. الاتولي اسامبلاج حق الساعه 6.8، دونك نحط 6.8 في البرودوي بي وفي البرودوي اس بالطبيعه في الكولوم تاع البرودوي بي ونتاع البرودوي اس، ومقابله الاتولي اسامبلاج بالطبيعه كي نضربهم في بعضهم باش نلقى المونطون هذايا 5400 و 3400 و 6912 و 4080. توا نجيو لشارج انديريكت. اكيد كل ما تسمع كلمه شارج انديريكت ما فيها حتى ادنى شك اللي انت باش ترجع للتابلو دي ريبارتيسيون دو شارج انديريكت. في التابلو دي ريبارتيسيون دو شارج انديريكت نرجع له نذكر الاتولي ديكوباج لقينا اللي الكو دونيتي دوفر 2.5، في الاتولي اسامبلاج لقينا الكو دونيتي دوفر 25.5، وما تنساوش هذوكم راهم لي شارج انديريكت نتاع البرودكسيون والا نتاع الفابريكاسيون نقولوا. باهي نتاع الاتولي ديكوباج 2.5 ونتاع الاتولي اسامبلاج 25.5. هذه كيفاش نخدموه؟ نجي لاتولي بالطبيعه قدام لاتولي ديكوباج، نجي قدام لاتولي ديكوباج في الكو بالطبيعه هذوكم راهو كو دونيتي دوفر ستادير كو يونيتير، نحط 2.5 مقابله لاتولي ديكوباج، ونجي لاتولي اسامبلاج الكو دونيتي دوفر لقينا 25.5 نحطو 25.5 مقابله لاتولي اسامبلاج بالطبيعه بالنسبه للبرودوي بي وزاد الاس، خاطر نحنا كي لوجنا على الكو دونيتي دوفر لوجنا عليه نحنا 2.5 كي لقيناها نتاع البي والاس، يعني تابعه 2.5 نتاع البي ونتاع الاس للزوز تتحط للزوز، كيف لاتولي اسامبلاج 25.5 هي نتاع لاتولي اسامبلاج وتتحط للزوز للبي وللاس. نعاود لهنا نرجع مره اخرى الكو دونيتي دوفر في الاتولي قلنا
ديكوباج لقيناه 2.5 وفي الاتولي اسومبلاج لقيناه 25.5. دونك 2.5 هذيك تتحط قدام لاتولي، كل اتولي تتحط قدامه الكود يونيتي دوفر نتاعو. مثلا لاتولي اسومبلاج قلنا 2.5 ديكوباج 2.5، دونك تتحط السطر نتاع الديكوباج 2.5 مقابلته في الكو يونيتير بالطبيعه. لاتولي اسومبلاج 25.5 تتحط في السطر اللي مقابله اتولي اسومبلاج. هوني يا جماعه كيفاش نلقاها الكونتيتي هذيا؟ الكونتيتي هذيا كيما قلت لكم لازم نتبع الناتور. هوني في لي شارج انديريكت، ديما كي تسمع كلمه شارج انديريكت بالنسبه للكونتيتي لازمك ترجع تتبع الناتور. باهي نتبع الناتور في كل اتولي. خلينا نبداو ساعه بالاتولي ديكوباج بما انه هو الاولاني. الاتولي ديكوباج الناتور شنو محدود؟ 1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير تريتي. كي يقولوا 1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير تريتي سيتادير 1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير كونسومي. واضح؟ يعني باش نلوج قداش ماتيير بروميير كونسومي. اما بالطبيعه باش نلوج على الماتيير بروميير كونسومي كيفاش نعمل؟ يلزم نلوج على الماتيير بروميير كونسومي نتاع بي وحده ونتاع اس وحده. واضح؟ نجي نعاود رانا يلزمنا نتبعوا الناتور. سامحوني هوني لوطا يلزمنا نتبعوا الناتور. واضح؟ الناتور في الاتولي ديكوباج حط لي كيلوغرام ماتيير بروميير كونسومي. دونك هوني يلزمني نلوج قداش من كيلوغرام ماتيير بروميير كونسومي بالنسبه للبرودوي بي وقداش من كيلوغرام ماتيير بروميير كونسومي بالنسبه للبرودوي اس. يعني بي قداش استهلك من ماتيير بروميير وكيف كيف الاس قداش استهلك من ماتيير بروميير. اما ما يهمنيش فيها ماتيير ام ولا ان، انا الزوز على بعضهم. معناها باش ناخذ الام والان، معناها انا اللي يهمني بي وحده قداش استهلك ماتيير بروميير بين الام والان، والاس زاد قداش استهلك ماتيير بروميير بين الام والان. واضح ولا؟ خاطر هو التابلو موزع، كي توزع التابلو توزع بين هاو كيفاش التوزيع نتاع التابلو نوريكم. التابلو كي توزع نتاع الكود برودكسيون بين البي والاس. يعني انا باش نلوج قداش الكونتيتي هوني اللي استهلكناها ماتيير بروميير نتاع بي وباش نلوج على الكونتيتي نتاع الماتيير بروميير اللي استهلكناها قداش نتاع اس. بي بالنسبه للبرودوي بي كان تذكروا لهنا في الكالكول قبيليكا قلنا اللي بالنسبه للبرودوي بي الكونسوماسيون ام استهلك 6000 كيلو وبالنسبه لان استهلك 4800 كيلو. واضح؟ نجمعوها في الحاله هذيا، نجمع 6000 كيلو مع ال 4800 كيلو تجينا الكل في الكل بالنسبه للبرودوي بي. سامحوني لحظه هوني نزيد نرجع مره اخرى. قلنا بالنسبه للبرودوي بي استهلك 6000 كيلو بالنسبه للماتيير ام، وبالنسبه للماتيير ان سامحوني مش 4800 4000 كيلو. الوغ نجمعوهم الكل في الكل شي يجيونا 10000 كيلو. نحط هوني 10000 كيلو. باهي نزيد نرجع مره اخرى بالنسبه توا لهوني في الكولون هذا في الفراغ هذا شنو باش نكتب؟ باش نحط زاد قداش كونتيتي ماتيير بروميير كونسومي، قداش كونتيتي ماتيير بروميير كونسومي بالنسبه للبرودوي اس، قداش كونتيتي ماتيير بروميير كونسومي بالنسبه للبرودوي اس. اس استهلك من ام 6400 كيلو ومن ان 4800 كيلو. نجمعهم الكل في الكل 6400 كيلو مع 4800 كيلو يجونا 11200 كيلو. نحطوا هوني 11200 كيلو. بالطبيعه هذا في هذا باش يعطينا 25000 وهذا في هذا باش يعطينا 28000. لاتولي اسومبلاج كيف باش نلقى هوني الكونتيتي لازم نتبع الناتور. نرجع نشوف الناتور يا جماعه بالنسبه لاتولي اسومبلاج الناتور اور مان دوفر. اش معنى الكلمه هذايا؟ باش نجي انا لهوني نرجع مره اخرى باش نحسب قداش من اور مان دوفر في الاتولي اسومبلاج باش صنعنا البرودوي بي، وقداش من اور مان دوفر في الاتولي نفس الاتولي اسومبلاج خاطر الناتور هذاك تابع الاتولي اسومبلاج اللي هو اور مان دوفر، وقداش من اور مان دوفر في الاتولي اسومبلاج باش صنعنا البرودوي اس. باهي هذا نورمالمون حاسبينه من قبل. هوني ديجا حاسبين هوني المان دوفر، هوني ديجا حاسبين في الاتولي اسومبلاج قداش من ساعه يبدا عامله باش نعمل البرودوي بي 500 ساعه، وقداش من اور مان دوفر في الاتولي اسومبلاج في نفس الاتولي باش نصنع البرودوي اس. دونك 500 و 600 نهبطوهم ديريكت، نهبط ال 500 ونهبط ال 600 ونضربهم في بعضهم. كيما قلت لكم باش لقينا الكونتيتي تبعنا الناتور. ما قلت لكم ديما نتبع الناتور بالنسبه للكونتيتي ديما نتبع الناتور. في الاتولي ديكوباج شنو حاط لي هو الناتور؟ حاط لي كيلوغرام ماتيير كونسومي. دونك لازمني نلوج على قداش من كيلوغرام ماتيير كونسومي بالنسبه للبرودوي بي، قداش من كيلوغرام ماتيير كونسومي بالنسبه للبرودوي اس. هوني في الاتولي اسومبلاج حاط لي ناتور اور مان دوفر، دونك لازمني نلوج قداش من اور مان دوفر في الاتولي اسومبلاج بور برودوير بي، وهوني قداش من اور مان دوفر في الاتولي اسومبلاج في نفس الاتولي بالطبيعه باش صنعنا البرودوي اس. واضحه؟
باهي اللي هو ديجا حاسبينهم هذوما من قبل 500 و 600 جوست هبطتهم. باهي توا بالنسبه الكو دو برودكسيون كيفاش يتحسب؟ نحن بالطبيعه باش نحسبوا الكو دو برودكسيون تاع الكميه اللي صنعناها. نحن صنعنا 1000 يونيتي دو بي وصنعنا 800 يونيتي دو اس. الوغ من بعد شنو نعمل؟ نجي نجمع لي شارج ديريكت والانديريكت الكل مع بعضهم، يعني نجمع من ا جوسكا زد من هوني من 21 وال 31200 وال 5400 وال 3400 وال 25000 وال 12750 نجمعهم الكل ونحط هوني الكو توتال ونقسم هذايا على الكونتيتي. بالطبيعه نلقاو هذا كيف لا ميم شوز بالنسبه للبرودوي اس نفس الخدمه. من بعد نزيدوهم ستوك انيسيال. ستوك انيسيال بالطبيعه نتاع البي ونتاع الاس، خاطر نحن نخدموا في التابلو نتاع الكود دو برودكسيون نتاع البي والاس. ستوك انيسيال ناخذوه من الرونسينيمون، نجي لهوني ونشوفوا الستوك انيسيال نتاع البي والاس. كيما تشوفوا هوني الستوك انيسيال بالنسبه للبي ستوك انيسيال 200 يونيتي ا 96 دينار لونيتي، والبرودوي اس 50 يونيتي ب 143.4 لونيتي. نجي هوني نشوفوا كيفاش باش نحطهم في التابلو. 200 يونيتي ب 96 لونيتي و50 يونيتي ب 143.4 لونيتي، ونضربهم في بعضهم باش نلقاو الفالور نتاع ستوك انيسيال بالنسبه لبي والفالور دو ستوك انيسيال بالنسبه لاس. الوغ هوني كيفاش نلقاو الكو يونيتير موين بونديري؟ نجمع الكونتيتي هذيا برودويت مع الكونتيتي ستوك انيسيال، نجمع الفالور نتاع البرودكسيون مع الفالور نتاع ستوك انيسيال نلقاو 108 و350، نقسمها على الكونتيتي هذيك نلقاو الكو يونيتير موين بونديري. كيف هوني نجمع الكونتيتي برودويت مع الكونتيتي نتاع ليكزيستون في ستوك انيسيال في ستوك اللي هي 850، نجمع الفالور نتاع البرودكسيون مع الفالور نتاع ستوك انيسيال واللي نلقاو نقسموا على 850. الوغ الكو يونيتير موين بونديري هذاك اللي لقينا نتاع البي والاس باش نخدموهم باش نستحقوهم زاد في الطابلو نتاع الكو دو روفيان. نوريكم الطابلو هذاك كيفاش يتحسب الكو دو روفيان. الطابلو نتاع الكو دو روفيان راهو يتخدم على الكونتيتي فوندو مش على الكونتيتي برودويت، يتخدم على الكونتيتي فوندو مش على الكونتيتي برودويت. ردوا بالكم بالكونتيتي فوندو دو بي او اس. نذكروا في الفيديو اللي فات الفونت نتاع بي قلنا 1050 يونيتي باش تبيع من بي و750 يونيتي باش تبيع من الاس، هذا خدمناه في الفيديو اللي فات. دونك نجيو هوني ونحطوا 1000 يونيتي 1050 يونيتي دو بي باش تبيع و750 يونيتي دو اس. باش نلقى الكو دو برودكسيون. نذكركم ساعه الكو دو روفيان شنو القاعده نتاعو؟ هو الكو دو برودكسيون بلس لي فري دو ديستريبيسيون. نعاود الكو دو روفيان هو الكو دو برودكسيون بلس لي فري دو ديستريبيسيون. نجي لهوني نحطوا الكو دو برودكسيون بالطبيعه باش نحسبوا نتاع الكونتيتي اللي باش تبيع. نحن باش نبيعو 1050 دو بي وباش نبيعو 750 دو اس يهبطوا، ونضربوهم في الكو يونيتير موين بونديري نتاع البي والكو يونيتير موين بونديري نتاع الاس اللي نحن لقيناه في الجدول بالطبيعه اللي مازال توا كي تخدم نتاع الكو دو برودكسيون. هذا الكو يونيتير موين بونديري نتاع البي 98.5 وهذا الكو يونيتير موين بونديري نتاع الاس 142.708. نجي لهوني نحطوا الكو يونيتير موين بونديري نتاع البي والكو يونيتير موين بونديري نتاع اس، نضربهم في بعضهم باش نلقاو الكو توتال. زاد كيف نضربهم في بعضهم باش نلقاو الكو توتال. تاو لي فري ديستريبيسيون. لي فري ديستريبيسيون هما دي شارج انديريكت، دونك يلزمني اوتوماتيكمون نرجع للطابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ونشوفوا لي فري ديستريبيسيون. كيما تشوفوا هنا هكا ديستريبيسيون ناخذ الكو دونيتي دوفر، خاطر هذيك هي بالنسبه للكو دونيتي دوفر هذيك هي الشارج انديريكت ديستريبيسيون، هذيك هي الشارج دو ديستريبيسيون. ال 40 هذيك بالطبيعه هي يونيتير، دونك تتحط في الكو يونيتير. نجي لهوني مره اخرى نرجع للطابلو تاع الكو دو روفيان، نحط 40 في الكو يونيتير نتاع في البي وزاد في الاس نفس الحكايه، خاطر هذيك كيف احنا نقولوا 40 تبع البي وتبع الاس. باهي قاعد هوني بالطبيعه نحن خديناه من الطابلو دي ريبارتيسيون دو شارج انديريكت، واي حاجه كي تاخذها من الطابلو نتاع ريبارتيسيون دو شارج انديريكت دونك الكونتيتي لهنا يلزم تتبع الناتور دونيتي دوفر، يلزمك تتبع الناتور. نشوف انا في الديستريبيسيون شنو عندي الناتور، نشوف في الديستريبيسيون شنو هو الناتور اللي عندي. في الديستريبيسيون الناتور اللي كتبولي حسب ما راهو هوني كاتب لي 1000 دينار دو شيفر دافير. 1000 دينار دو شيفر دافير اش معناه؟ في الحاله هذيا شنو باش نعمل؟ في الحاله هذيا باش نجيو نشوفوا نلوجوا على الشيفر دافير نتاع بي نقسموا على 1000، باش نلوجوا على الشيفر دافير نتاع اس ونقسموا على 1000. باهي الشيفر دافير نذكروا مره اخرى في الفيديو اللي فات نورمالمون احنا حسبناه الشيفر دافير اما نتاع البي والاس زوز مع بعضهم. انا نوريكم نتاع البي وحده نتاع الاس وحده باش نتذكروا. بالنسبه للبي هاكم تشوفوا لهنا الشيفر دافير نتاع بي هو 1050 يونيتي فوندو فوا 160 اللي هو لي بري دو فونت يونيتير. واضح نتاع اليونيتي الواحده. منين جبتو 160 ثاني باش نزيد نذكركم هذايا هو الفونت من الرونسينيمون كما مكتوبه الفونت الكونتيتي اللي لوجنا عليها في الفيديو اللي فات 160 دينار لونيتي. ولهنا الفونت برودوي اس لقينا 750 يونيتي الفونت باش تبيع 750 يونيتي دو اس واليونيتي على 200 دينار. واضحه. باهي نرجع مره اخرى توا مره اخرى نرجع الشيفر دافير نتاع بي وحده هو 1050 يونيتي باش تبيع اليونيتي على 160
دونك النتيجه باش نلقاو 16800. 16800 سامحوني باش نلقاو 168000. ل 168000 هذاك الشيفر دافير نتاع بي نقسموه على 1000 شنو يجينا 168. ل 168 هذيك نجي نحطها انا هوني في الكونتيتي. باهي بالنسبه لاس كيف نلوجو على الشيفر دافير نتاع اس ونقسموه على 1000. الشيفر دافير نتاع اس كيف نضربوا الكونتيتي فوندو اللي هي نورمالمون كي نرجعوا هوني نذكركم كونتيتي فوندو 750 في البري دو فونت اللي هو 200. 750 في 200 تجينا 150000. وباش نلقاو 1000 دينار دو شيفر دافير ناخذ الشيفر دافير نقسموه على 1000 يعني ناخذ 150000 ونقسمها على 1000 تجينا 150. وال 150 هذيك نجيو نحطوها لهوني. بعد نضرب هذا في هذا باش نلقاو 6000. باهي الكو دو روفيان بالطبيعه باش نحسبوا نحنا الكو دو روفيان تاع شنو تاع الكونتيتي فوندو اللي هي 1050 دونك تهبط ل 1050 ولا هنا 750 تهبط. نجمع هذوم زوز 103425 مع 67000 مع 6720 نلقاو المونطون هذا نقسموه على الكونتيتي 1050 نلقاو الكو دو روفيان اونيتير. كيف نفس الشيء بالنسبه لاس نفس الديمارش. باهي هوني نحسب الشيفر دافير هو الكونتيتي فوندو في البري دو فونت. كونتيتي بالطبيعه باش نبيعو 1050 اونيتي دو بي في البري دو فونت لونيتي على 160. كيف هوني باش نصنعو اس 750 اونيتي البري دو فونت دو لونيتي 200 دينار. باهي نضرب هذا في هذا نلقاو الشيفر دافير. من بعد كيفاش نلقاو الريزولتا اناليتيك نهبطوا الكونتيتي اللي هي 1050 نهبط الاس اللي هي 750 ونطرح الشيفر دافير موان الكو دو روفيان. ردوا بالكم مش تجمع خاطر الطابلوات الكل قاعدين نجمعوا دونك ردوا بالكم لهنا تطرح. وشنو تطرح شنو من شنو تطرح الشيفر دافير من الكو دو روفيان. بعض الأحيان 168000 إلا 110145 نلقاو 57855 نقسم على 1050 نلقاو 55.100. ألوغ هوني توفى الكوريكسيون. حاولت نفسركم على قد ما نقدر. بالطبيعه تنجموا ديما توقفوا الفيديو في كل تابلو تنقلوا التابلو تحاولوا زيد تفهموا وحدكم التابلوات. كان ما فهمتوش حاجه كالعاده في لي كومونتير. عندكم الباج فيسبوك اسمها مونيكول شي ماميزون كيما اسم الشي. اي حاجه اي استفسار تنجموا تحطوه لي زيد في الباج فيسبوك ونخدموا عليها ان شاء الله في الفيديو الجايين. وتوا نقول لكم بالسلامه.